سلام فامي، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير. اليوم جيت لكم بالجديد، كنتمنى انه يعجبكم. كيف ديما وصفات سهله وسريعه بمكونات بسيطه. نقدم لكم اليوم وصفات تركيه بلمسه مغربيه. بلا ما نطول عليكم ندوزو المقادير. نبداو نصايبوا فطائر تركيه اولا كريب ترك ولا كيف ما كيعيطوا ليهم هما غوزليمي. نحتاجو 3 الكيسان ديال الدقيق، رشه ديال الملحه، نص معلقه صغيره ديال السكر سنيده، وقبصه ديال الخميره الفوريه اولا الخميره المعجونه. كيف ما كتشوفوا استعملت غير شويه، 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغنعجن العجين بالماء يكون دافي. صافي انا هنا درت الطحين، زدت عليه الزيت، السكر، الملحه والخميره، ونبدا نعجن. كنخلطوا العجين حتى كنحصلوا على عجين يكون القوام ديالو بحال ديال المسمن. كيف ما كتشوفوا ما يكونش خفيف. صافي وكنغطيه وكنخليه يرتاح على ما نصايب الحشوه. بالنسبه للحشوه عندي في مقله بصله صغيره مشلضه، واحد الفلفله حمراء مقطعه مربعات، وتقريبا 200 غرام ديال الكفته. نتوما تقدروا تعمروها باي حاجه بغيتو، لي زيبينار كيجيو مزيانين. ندير شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، زيت الزيتون، ونديرها فوق بوطه كتشحر. عندي هنا البصله هبطات، ضفت عليها الكفته ونبدا نحركها باش كتفرتت. من بعد ضفت عليها معلقه صغيره ديال التحميره صافي، ونخليها حتى كتنشف. الحشوه ديالي وجدات، زدت عليها معلقه كبيره ديال الربيع مخلط. غنخليها حتى كتبرد ونبداو نشكلوا الخبيزات. العجين ديالنا من بعد ما ارتاح كيف ما كتشوفوا ولا لين، نقدروا نخدموه بسهوله. انا غادي نشكلو على شكل طولي، غنقطع بالموس باش نشكل الكويرات. ندير انا الحجم ديالهم صغير، كل واحد يدير الحجم اللي بغا. غنشكل الكويرات وغادي نغطيهم بالسلوفان باش ما ينشفوش. نبداو دابا نسرحوا العجين. نرش سطح العمل بالدقيق، وناخذ كويره ونبدا نسرحها، وانا كندور فيها باش تتشكل ليا دائره. كنسرحوها مزيان. كيف ما كتشوفوا السمك ديالها كيجي رقيق. صافي انا غادي ندير في النص ديال الدائره الحشوه، نضيف عليها شويه ديال الفرماج حمر محكوك، ونرجع عليها النص الاخر، ونضغط بالاصابع مزيان باش كتثبت العجين تلصق وما كتخرج ليناش الحشوه. صافي من بعد ما تشكلت بهذا الشكل هذا، نديرها في واحد اللاطه مرشوشه بالدقيق ونغطيها على ما نكمل باقي العجين. ندير مقله فوق البوطه حتى كتسخن مزيان، وكندير العجين ديالي بلا زبده بلا زيت كيطيب. صافي وبدات نقلب فيه حتى كيتحمر من الجوايه كاملين. كيف ما كتشوفوا ساهل، ما كيحتاج لا زيت لا زبده. صافي حتى كيتحمر لي من الجهات كاملين وكنحيدو. كما كتشوفوا هادو هما الفطائر التركيه ساهلين وكيوجدوا دغيا وفي نفس الوقت بنان. كنصحكم تجربوهم. بين الحلويات المشهوره في تركيا الكنافه، نصايبوها بلا بات فيلو اولا الوراق ديال الفيلو. كيف ما كتعرفوا الورقه ديال الكنافه غاليه، كتباع تقريبا نص كيلو ب80 درهم، وصعيب انكم تلقاوها، ماشي متوفره، لهذا نعوضوها بالورقه ديال الفيلو. ندوز الورقه ديال الفيلو في هاد الماكينه هادي، في هاد الجهه اللي كتصايب بها سباغيتي باش كتخرج ليا دوك الشعيرات. نقسم اول حاجه لاباط على شكل مستطيلات يناسبوا الحجم ديال الاله ديالي اللي غادي ندوزهم فيها. صافي نبدا نهز 2 ورقات بجوج ورقات باش كيدوزوا بسهوله. كيف ما كتشوفوا كندوزهم في هاد الجهه هادي باش كيخرجوا على شكل شعيرات. نستمر بنفس الطريقه حتى تنسالي الكميه كامله ديال العجين اللي عندي. كيف ما كتشوفوا كيجيو كيشبهوا بزاف العجين ديال الكنافه. والسير باش كتجينا بحال العجين ديال الكنافه كنخليوها هكا كتنشف بلا ما كنغطيوها واحد 12 ساعه. الا عندكم الوقت صايبوها في الليل وخليوها حتى لغد لي عاد تستعملوها. كل ما نشفات كتجي مزيانه. من بعد ما نشفات لينا لاباط، شوفوا كيفاش كتولي بحال الكنافه. غنبداو دابا نشكلوا الكنافه ديالنا في واحد الاناء. كندير هاد الشعيرات ديال الكنافه، كنحاول انني نقسمهم غير بيدي. غنضيف على لاباط كاس ديال الزبده دايبه بوغ نوازيت، كندوبوها حتى كتولي ذهبيه، و2 معالق كبار ديال السكر كلاصي نغربلهم. ونبدا نلبس لديك الشعيرات الزبده والسكر كلاصي حتى تيتغطاو كاملين بالزبده. كما كتشوفوا تلبسوا كاملين بديك الزبده. ناخذ مول ديال الفران يكون دائري، ندهنوه مزيان بالزبده باش كتحيد لينا الكنافه بسهوله فاش كطيب ما كتلصقش. ونسرح نصف الكميه ديال الكنافه، نوزعها مزيان في المول. نحاولوا اننا نطلعوها على الجوانب باش ما تخرج ليناش لا كريم اللي غنديروا الوسط. وناخذ واحد المول مدور اولا كاس، ونبدا نضغط على الكنافه مزيان باش كتثبت وتاخذ لا فورم مزيان وما كتخرج ليناش لا كريم بهذا الشكل حتى كيولي السطح ديالها بلا.
ندوزو دابا نصايبو لا كريم. نحتاجو نص لتر ديال الحليب، نضيف عليهم 3 د المعالق كبار ديال النشا اولا مايزينا ومعلقه كبيره ديال السكر سنيده. نحرك المكونات باش كتذوب ديك النشا، ونضيف واحد الساشي ديال السكر فاني تقدروا تنسموها بمزهر. نديرها فوق بوطه مهيله مع الاستمراريه في التحريك حتى كتعقد. من بعد نضيف عليها 200 غرام ديال لا كريم اللي كتكون عاقده، تقدروا تعوضوها بفرماج فري اولا جبن طري. من بعد ما عقد ليا الخليط نضيف عليه لا كريم ونحرك باش نحصلوا على خليط متجانس، ونكبوه هو مازال سخون فوق الطبقه ديال الكنافه اللي سرحنا. نحاولوا ما نوصلوش للجوانب باش ما يلصق ليناش وتسحيد لينا بسهوله. نخليو لا كريم حتى كتبرد وكتنشف، عاد نغطيوها بلا باط ديال الكنافه. لا كريم ديالي نشفات كيف ما كتشوفوا. نزيد عليها دابا الطبقه ديال الكنافه باش نغطيها. كنحاول انني نوزعها بشكل متساوي. من بعد ما تغطات لا كريم بشكل كامل نبدا نضغط على لا باط ديال الكنافه بهذا الشكل هذا غير بشويه باش كتثبت وكتشد لا فورم وكتجي بلا. ندخلوا الكنافه على فران اللي مسخن من قبل، درجه الحراره ديالو متوسطه. غنخليوها حتى كتبدا لينا تحمر من الجناب ونشعلوا عليها تحمر من الفوق. نصايبوا القطر اللي نسقيو به الكنافه فاش تخرج من الفران. عندي كاس ديال السكر سنيده، نزيد عليها نص كاس ديال الماء، بغيت القطر يجي ثقيل باش ما يفزكش ليا الكنافه، وعصره ديال الليمون الحامض، ونديروه فوق البوطه مده 15 دقيقه حتى كيعقد. القطر ديالي وجد كيف ما كتشوفوا، القوام ديالو عاقد وخاتر، يعني ما تخافوش ان الكنافه غادي تجي فازكه. الكنافه ديالي طابت وتحمرات. نسقيها دابا بالقطر، زينتها بشويه ديال اللوز مهرمش، تقدروا ديروا البيستاش. كنتمنى انكم تجربوها، كتجي رائعه اقتصاديه وبصحه وراحه. نصايبوا دابا واحد ديسير تركي اللي هو رز بالحليب اولا سوطلاتش بالتركيه. نحتاجو 180 غرام ديال الرز الابيض اللي كيكون مكركب بحال هذا الشكل هذا من نوعيه جيده، اللي هي تقريبا كاس ديال العنبه وربع، هو اللي غني بالنشا. كنغسلو غير كنحيدو ليه غير الغبره، ما نغسلوهش بزاف باش ما كتحيد ليش النشا، حيت محتاجينها، هي اللي كتخلي الرز كيجي عاقد. رشه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال السكر سنيده. نسموه بواحد الساشي فاني، تقدروا تنسموه بالقرفه اولا مزهر، واطرو ديال الحليب اللي غادي نطيبوه فيه. نديروا الرز في كاسرونه تكون غارقه ونضيف عليه اطرو ديال الحليب وفاني، ونديروه فوق بوطه النار ديالها متوسط حتى كيبدا تيغلى، وكنقصوا عليه البوطه مهيله مده 40 دقيقه. عاد من بعد كنضيفوا الملح والسكر، ما نضيفوهمش من الاول حيت كيخليو الرز كيجي قاصح وما كيطيبش مزيان. الرز من بعد ما دخلوا الطياب نضيف ليه دابا الملحه والسكر ونخليه يزيد فوق البوطه واحد 2 دقائق يزيد يشرب الحليب. صافي الرز ديالنا طاب كيف ما كتشوفوا، كيجي معلك وعاقد. نخويه دابا في زليفات، تقدروا تقدموه سخون اولا بارد، بجوج كيجيو مزيانين. نزينو دابا بشويه ديال اللوز مهرمش، وبصحه والراحه. ديسير كيجي رائع وسهل، ما كيشدش بزاف ديال الوقت ومكونات بساطين. هذه هي الطبله ديالي اليوم. شاركت معكم وصفات مختلفه، كنحاول انني كل مره نقدم لكم وصفات جدادين اللي ساهلين، وتحاولوا تبدلوا بهم وتزينوا بهم الطبله ديالكم وتبهروا بهم الضيوف ديالكم. نتمنى انكم تجربوها وبصحه والراحه. ما تنسوش انكم تشجعوني كيف ديما بلي لايك، وكتبوا لي في لي كومونتير الاقتراحات ديالكم. بارطاجيو لا فيديو مع عائلتكم وصحابكم باش العائله ديالنا تكبر. تعاونوا معايا وشكرا. لا فامي، ما تنسوش انكم تدعموني وتشجعوني بالبارطاج، محتاجه التشجيعات ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. بيزو بيزو، على بروشين.